مرحبا، معكم نرمين. بتمنى إن شاء الله إنكم تكونوا في أفضل الأحوال. نزولا عن طلب بعض المتابعين عندي على الفيسبوك، النهاردة راح نعمل وجبة كاملة ومتكاملة لمرضى فقر الدم. فوصفتنا لليوم فهي عبارة عن سردين، سمك السردين. فسمك السردين فهو مفيد جدا لمرضى فقر الدم. يعني أنا كنت من مرضى فقر الدم، بس الحمد لله ما ضل عندي فقر الدم. فأنا بنصح لمرضى فقر الدم ما يشربوا الشاي اللي هو الشاي الأخضر، أي أتاي عند المغاربة. فشرب الشاي لفقر الدم فهو مو منيح طبعا، فبتمنى إنكم ما تشربوه، بفضل قهوة أحسن. فبالنسبة لوصفتنا لليوم راح نعمل وجبة غداء، فهي من السردين والشمندر. الشمندر فهو كتير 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 كويس لمرضى فقر الدم. يعني احنا اليوم راح نعمل بس وصفات سهلة وفي المتناول، ما راح نعمل وصفات شوي غالية أو مكلفة. فبالنسبة للشمندر احنا راح نستعمله للعصير. راح نعمل اليوم عصير الشمندر، وراح نعمل سلطة الشمندر، وراح نعمل السردين، يعني راح نشوي السردين. فمثل ما بتشوفوا السردين طري، راح خليه بالراس لانه لما بيتشوى السردين معروف بيتشوى بالراس تبعه. راح نشيل هيك هدول، راح نشيل هاد، وبعدين راح نغسله شوي كويس وراح نشويه. فبالنسبه للشمندر احنا راح نحطه بمي مغليه، يعني راح نغلي الشمندر اللي راح نعمل فيه السلطه. بالنسبه للشمندر اللي ما راح اعمل به السلطه راح خليه هيك وراح قشره، وبعدين راح اعمل فيه عصير. ففي وصفه ثانيه واللي هي العدس. العدس راح نعمل فيه السلطه. فتابعوا الفيديو وخلوكم. فبتمنى ان شاء الله كل مريض بفقر الدم انه يتشافى ويتعافى. كلمة تانية بالنسبة لمرضى فقر الدم، فأنا بنصحكم إنهم تشربوا الدواء تبعكم، بيكون فيتامين أو بيكون عبارة عن كبسولات. فإن شاء الله الله يجيب الشفاء للجميع إن شاء الله يا رب. فخلوكم مع المكونات، وآسفة على كثرة الكلام. فهون بعد ما طبخنا المي احنا رح ناخذ الشمندر اللي رح نضعه بالمي لا ينطبخ كويس. بعدين راح نعمل فيه السلطة مثل ما بتشوفوا، وراح نخلي شوي نعمل فيه كاسة عصير. فهذا راح نخليه ينطبخ كويس، بعدين راح نعمل فيه السلطة. والشمندر هاد خليته للعصير، يعني راح اشيل القشرة تبعه وراح اعمله للعصير. السردين راح نقيه وبعدين راح فرجيكم كيف راح ساويه. فخلوكم مع طريقة التحضير.